عندنا في التمرين 5 الآن من السلسلة كيقول يمكن لساق متجانسة أو بي طولها ال كتساوي 50 سنتيم، ها هي سجلتها عندي هنا، وكتلتها ام كتساوي 600 غرام دهون حتى هي، أن تدور في مجال تقاطع حول محور دلتا ثابت أفقيا مرور بطرفها أو. نضع الساق في موضع توازنها غير مستقر. إذا بالنسبة للساق فاش كيكون كيمر فيها واحد المحور عندها موضع توازن مستقر اللي هو هذا كيكون طبيعي أنه كتستقر في هذا الموضع، وعندها موضع توازن غير مستقر اللي هو كيكون فوق، يعني ملي كتستقر كيكون فوق محور الدوران. وعلاش كيسميوه غير مستقر؟ هو موضع توازن لكنه غير مستقر، يعني أدنى تأثير كيخلي أنه الساق تنزل لتحت. لاحظوها. ولكن الساق الآن إلا زحتها على هذا الموضع غتبقى تدور وترجع للموضع ديالها، إذا نزيحها عليه غادي تظهر لك وترجع للموضع ديالها. إذا واخا نزيحها تبقى كدبدب وفي الآخر تستقر في الموضع ديالها. هذا موضع توازن مستقر وهذا موضع توازن لكنه غير مستقر. إذا فاش كنقولوا موضع توازن غير مستقر كان بأن ملي كتستقر غيكون فوق المحور ديال الدوران كما مثلت أنا. إذا محور الدوران هو هذا، إذا موضع التوازن الآن ولا مركز الثقل نعتبره هو هذا الجي، الآن هو فوق موضع التوازن، سميه جي زا. ثم نزحها قليلا على هذا الموضع بدون سرعة بدئية. إذا نزحها قليلا على موضع التوازن بدون سرعة بدئية باش تتحرك. أولا عبر عن طاقة الوضع الثقلية أو بي بي للساق بدلالة الزاوية تيتا التي تكون الساق مع الخط الرأسي المار من دلتا. إذا غير نزحوها على الموضع ديالها غتتحرك في هذا الاتجاه مثلا، غتولي كدير واحد الزاوية خلال الحركة ديالها، غتولي كدير واحد الزاوية تيتا مع الموضع الرأسي، يعني موضع التوازن ديالها غير مستقر. خاك نختار الموضع البدئي جي زيرو لمركز قصور الساق. إذا هذا الموضع البدئي أصلا لمحور الأناسيب. إذا الآن غندير واحد المحور هو هذا، إذا هذا المحور الأصل ديالو هنا هو هذا صفر، محور الأناسيب الموجه نحو الأعلى، إذا ها هو نحو الأعلى، و أو بي بي كتساوي صفر عند هذا الموضع. إذا أو بي بي في موضع جي زيرو كتساوي لنا صفر. إذا هذه البلاصة هذه هي الحالة المرجعية. إذا زد زيرو الحالة المرجعية هي هذه البلاصة هذه، شحال الأنسوب ديالها هو صفر. إذا زد زيرو كتساوي صفر. هذا مهمين. إذا نكتبو الآن التعبير ديالنا. أولا إيجاد تعبير أو بي بي بدلالة تيتا. إذا نعلم أن أو بي بي كتساوي لنا إم جي في زد ناقص زد زيرو. ولما أن زد زيرو الأنسوب الحالة المرجعية كيساوي صفر، و زد الآن إذا غير غادي نزاح العارضة غادي تنزاح، نختار مركز الثقل ديالها يصبح هنا، هذا هو الجي. هذا الجي هذا الأنسوب ديالو هو هنا، هذه هي الزد. مزيان. قد نكون الحل في هذه الحالات كيكون في التبيانة، ضبط التبيان ديالك مزيان. مثلا الزد هي هذه، الزد هي هذه المسافة هذه غتكون سالبة، لأن الزد كتساوي ناقص هذه المسافة اش. هذه المسافة اش راه عرفتها، هذه المسافة هي اش، ولكن الزد فاش هضر على الأنسوب الزد كاين تحت الأصل المعلوم، إذا غيكون سالب. إذا كان بحال شفنا قبيله في التمرين 4 ديال الدلو، إذا فاش هضرنا على العمق ديال الدلو كان 3 متر، ولكن فاش قلنا الزد ديالو قلنا ناقص 3. إذا دابا هذه المسافة هذه هي اش، ولكن الزد فاش بغينا ناخذ الزد غناخذها بقيمة سالبة. خصنا نبحث على هذه المسافة هذه شحال كتساوي. هنا ركز مزيان. إذا هذا من هنا حتى لهنا هذا هو النص ديال الساق، يعني ال على جوج صافي. وهاد الزاوية هذه اللي عندنا هنا هذه المسافة هذه نسميها هاد دي، راه هي الضلع المحايد لهاد الزاوية. إذا شنو عندي في الشكل؟ عندي ال على جوج كتساوي لنا اش، كتساوي لنا ال على جوج كتساوي لنا اش زائد دي صافي. يعني اش يعني ماشي ال على جوج، يعني اش كتساوي لنا ال على جوج ندوزها لهنا ناقص دي. وهاد دي هادي قالت هي الضلع المحايد لهاد الزاوية. إذا المحايد كندوز بالوتر والكوسينوس. إذا المحايد كيساوي لنا الوتر والكوسينوس. إذا الوتر هو هذا، من هنا حتى لهنا هذا هو الوتر. شحال كيساوي؟ ال على جوج. إذا هذا كيساوي لنا، إذا ها ال على جوج ناقص هاد دي هادي، إذا هي الوتر بهاد الزاوية، هي المحايد لهاد الزاوية. إذا غيكون كيساوي الوتر
المثلث في الكوسينوس إلا غيساوي لنا الوتر اللي هو ال على جوج في الكوسينوس ديال تيتا. الآن غادي نعمل بال على جوج، غتبقى عندي واحد ناقص كوسينوس تيتا، هادي هي اش. مزيان، دابا نرجع للبرهانة ديالي. دابا قلنا او بي بي كتساوي 1 في جي في زد ناقص زد زيرو، بما أن زد زيرو كتساوي لنا صفر، و زد كتساوي لنا قلت ناقص هاد القيمة هادي من الأصل حتى لهنا، لأنها سالبة، زد سالبة ناقص اش. ومن خلال الشكل لدينا قلنا هاد المسافة ال على جوج راه هي اش زائد دي، ها هي سجلتها، يعني اش كتساوي لنا ال على جوج نحيد من هاد المسافة دي، سجلناها. دي قلنا بأنها كتمثل المحاذي لهاد الزاوية، وغير كيكون المحاذي كنقول بأنه كيساوي لنا الوتر في الكوسينوس. الوتر هو ال على جوج، ها هي دونتها عندي هنا حسب الرموز، ال على جوج كوسينوس تيتا، إذا أمت اش. إذا زد غتكون هي مقابل هادشي، هي ناقص ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا. إذا نعملوها هنا، إذا او بي بي تصبح هي ام في جي عامل ديال ناقص ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا، هذه هي الزد عوضتها، ناقص زد زيرو هي صفر، إذا غتولي لنا ناقص نرجع للقدام ام في جي في ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا. إذا هذه هي او بي سبب ديال طاقة وضع التقاليد. قلت هنا بهذا النوع ديال فاش كتبغيو كتير هاد الزاوية خصك تضبط الشكل مزيان وتحاول تحدد الأنسوب ديال الحالة فين كاين مركز الثقل، الزاد ديال مركز الثقل. قال لك احسب تغير طاقة الوضع التقالية عندما تمر العارضة من دلتا كتساوي 15 درجة إلى القيمة 150 درجة. إذا السؤال الثاني حساب دلتا او بي بي بين الموضعين تيتا واحد كتساوي 15 درجة و تيتا جوج كتساوي 150 درجة. إذا نعلم أن دلتا او بي بي التغير شنو هو؟ النهائي ناقص الدي. إذا قلنا ملي غندوز غتمشي من تيتا واحد لتيتا جوج، غنحسبو هي او بي بي في الموضع تيتا جوج ناقص او بي بي في الموضع الأول اللي هو تيتا واحد، غتساوي لنا هنا. وبما أن او بي بي الموضع تيتا جوج كيساوي لنا ناقص ام في جي في ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا واحد. او بي بي موضع تيتا واحد كيساوي ناقص ام في جي في ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا جوج. هادي نسمي هادي واحد نخلي هادي واحد. او تيتا واحد هنا غتكون هنا تيتا جوج، هادي تيتا جوج، طاقة الوضع الثانية ناقص الأولى، هادي الأولى. إذن هادي ناقص هادي، إذن دلتا او بي بي اش غتساوي لنا؟ هادشي ناقص هادشي، إذا غيجينا ناقص ام في جي في ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا جوج ناقص ونفتح هنا. إذن هاهي او بي بي واحد هي ناقص ام في جي في ال على جوج عامل واحد ناقص كوسينوس تيتا واحد. إذن هادشي ناقص هادشي. إذا نحيد الأقواس بعدا، إذا غتجينا ناقص ام في جي في ال على جوج نشرت هنا ناقص مع ناقص تولي زائد ام في جي في ال على جوج كوسينوس تيتا جوج. الآن بقات غير الرياضية، ناقص مع ناقص تولي زائد ام في جي في ال على جوج، هادي ناقص مع ناقص تولي زائد. هنا هاد ناقص مع هاد ناقص مع هاد ناقص تولي ناقص، ثلاثة الإشارات ناقص. إذا هادي في هادي ناقص، نرجعو نضربو هنا تولي ناقص. إذا ناقص ام في جي في ال على جوج كوسينوس تيتا واحد. الآن يتم اختزالات، غتمشي هادي مع هادي، ناقص مع زائد غتمشي، وهنا عندي التعميم. إذا كتساوي لنا ام في جي في ال على جوج، إذا هادو كيتعاودو هنا تعاود هنا، عامل ديال هادي ناقص. إذا كوسينوس تيتا جوج هي اللي غتبقى عندي الفوق، إلا حيدت هادشي غتبقى كوسينوس تيتا جوج، غنحيد هادي غتبقى عندي ناقص كوسينوس تيتا واحد.
نمرو لهنايا نديرو إذا كتساوي لنا دلتا أو بي بي غتساوي لنا ام هي شحال الكتلة؟ ام 600 غرام، إذا 600 في 10 أس ناقص 3 في جي قلنا ما عطاوهالناش كناخدو هاد 0.8 في ال على جوج هي 50 سنتيم على جوج هي 25 10 أس ناقص 3 في هنا كوسينوس ديال تيتا جوج هي 150 ناقص كوسينوس 15. إذا بالتطبيق العملي غتلقاو دلتا أو بي بي نلقاوها كتساوي ناقص جوج فاصلة 69 ناقص 69 جوج.